ليعلم أن الصوفية في قصائدهم الشركية والبدعية وفي تلحينهم للأذكار وفي غنائهم للأذكار لا يقولون لا إله إلا الله، بل يقولون لا إله يالله، لا يقولون هم لا إله إلا الله وإنما يقولون لا إله يالله. فليتنبه لهذا، لأن هذا تحريف منهم لكلمة التوحيد وهي لا إله إلا الله، وتحريفات الصوفية في العقيدة كثيرة جداً.